الدورة 15. اليوم الظروف الحمد لله كلها ملائمة بالنسبة للتنظيم ديال هذه الدورة 15، حيث خلال هذا التنظيم لاحظنا بأن كاين طموح جد مهم بالنسبة للشركاء ديالنا بصفة عامة، ومنهم الممولين، منهم العارضين، ومنهم أيضا المؤسسات الدولية مع من خدامين باش نستضفوا ان شاء الله اكثر عدد من الشركات على الصعيد الدولي، ومنهم شركات افريقيه اللي ولات كتهتم بالملتقى كملتقى يعني افريقي ماشي الا مغربي، وهذا كيزداد اهميه ومسؤوليه بالنسبه لنا، وبالنسبه ايضا وطموح بالنسبه للاوروبيين ايضا اللي كيجيو المعرض ديال الفلاحه، المعرض المغربي ايضا باش يعني يجتمعوا مع شركاء افريقيين بصفه عامه. كنذكركم بان في الدوره 14 كنا هنا حوالي 200 اجتماع، وما بين هذه الاجتماعات كاين ريونيون بي تو بي، كانوا اجتماعات اللي ما كيهموش يعني المغرب، تلقى يعني جنسيات اخرى متعدده اللي كتتلقى في الملتقى الدولي لغرضات اللي ما عندها غرض مع المسائل الوطنيه. اذا بالنسبه لهذه الدوره 15 ان شاء الله حنا كنتسناو باش نحطموا ارقام جديده اللي غتبين بان الملتقى الدولي ديال المغرب الحمد لله من اكبر الملتقيات على الصعيد الدولي، وهذه الارقام غيكونوا ان شاء الله على الصعيد العارضين وعلى الصعيد الدولي بحال اللي قلت، ونتمنوا الله باش يغيثنا سيدي ربي بالشتاء، باش ايضا بالنسبه لهذا الزوار اللي كنتسناوهم من 2 إلى 7 ماي مقبل في مكناس يجيو بكثافه، ونعاود نسترجعوا واحد ديناميكيه اللي هي جد مهمه بالنسبه لبلادنا اللي هو الميدان الفلاحي. وشكرا. المعرض الدولي للفلاحه يعود في النسخه 15 بعد واحد الغياب ديال 3 سنوات فعل الجائحه كوفيد يعني 19، وغادي ننظموه ان شاء الله على موضوع ديال السياده ديال الجيل الاخضر والتنزيل ديال الجيل الاخضر ك يعني اساس للاستدامه للسياده الغذائيه لبلادنا. وهذه الاستراتيجيه الجديده للتنميه الفلاحيه اللي اطلقها جلاله الملك حفظه الله في 2020 واللي جات من بعد مخطط المغرب الاخضر، واللي كتعطي لنا الرؤيه من هنا ل 2030 فيما يخص التأقلم ديال الفلاحه المغربيه والعمل على وضع الانسان في قلب المعادله ديال التنميه، وكذلك فيما يخص التثمين ديال المنتوج الفلاحي والزياده في القيمه المضافه على الصعيد يعني المحلي. فالهدف الأسمى هو العمل على بروز طبقة فلاحية وسطى كما دعا جلالة الملك حفظه الله في الخطابات ديالو الهدف. فالضيف الشرف هذه السنة غادي تكون هي المملكة المتحدة، واللي كذلك غيكون عندنا تنظيم عدة أنشطة بما فيها المناظرة الوطنية للفلاحة حول نفس الموضوع اللي هي السيادة الفلاحية والأسس ديال السيادة الغذائية، وكذلك يعني هذا الشيء ديال لا ريزيليونس ولا ديال التأقلم مع التقلبات المناخية اللي كنعيشوها خصوصا بعد هذا الجفاف المطول، واللي هناك يعني تكنولوجيا وبحث وتقنيات جديدة، وكذلك إعادة النظر في المنظومة
ديال الزراعات الغذائيه باش نمشيو للمنظومه اللي هي مستدامه واللي متاقلمه واللي كتخلينا باش غادي نزيدوا في الانتاج ولكن باقل استعمال من الموارد يعني الطبيعيه وخصوصا المياه. وهذا يعني الجانب ديال المياه بلادنا خطات واحد الخطوه جد مهمه فيما يخص يعني لا الاقتصاد في مياه يعني السقي ولا في تعبئات مياه السقي اللي هي ماشي معتاده كتحليه ديال ماء البحر وكذلك السقي يعني بالانظمه اللي الانظمه ديال التنقيط واللي اليوم وصلنا تقريبا 50% من المساحه على الصعيد الوطني اللي هي تحت هذه الانظمه واللي كتخلينا كنقتصدوا واحد 2 مليار ديال المتر مكعب سنويا. وهذا 2 مليار هي اللي كتخلينا كنزيدوا في الانتاج وكنوسعوا في المساحات ديال الانتاج.